الله يعطيني الصحه. سير يا راسي، الله يعطيك الرضا. سير يا انا، الله يعطيك الصحه. ليديا يخرجوا الذهب. شو شو شو. السلام عليكم، معكم قناة الأختين تيفي. إن شاء الله اليوم غادي نقدم معكم الملوي على الطريقة ديال لوست خالتي الله يحفظها. غادي تقدم لكم يعني طريقه سهلة سهلة وما كتحتاجش يعني بزاف ديال المقادير. هي كدير فيه غير الفرص كما كتشوفوا وشوية ديال الملحة، واللي بغى يدير السكر يديرها، واللي ما بغاش بلا ما يديرها صافي. وغادي تعجنوا ان شاء الله، غادي تعجنوا غير بالماء، الماء العادي ديال الروبيني. دابا راه الصيف صافي. ان شاء الله تتبعوا المقادير اللي غادي يجيو من بعد هاد الشيء اللي ورينا لكم. يعني غادي يتعجن عادي وما غادلكوش، غتحطوه غير في الميكا كيدلك راسو براسو ان شاء الله. وبعد ما عجنته مزيان، ماشي مزيان يعني درتو غير تطلق في الميكا دغيا صافي. وهي دارت هاد الكويرات، تخليهم يرتاحوا واحد شوية صافي، وتطلقهم عاوتاني. تكون موجده الزبدة والسميده رقيقه ولا الفينو اللي بغيتو. هي غدير السميده، كاينه لا خمارة لا حتى حاجة، غير الزبدة والزيت.